والجحور ويعيش أيضا في العديد من الأماكن المختلفة مثل الكثبان الرملية والمزارع والغابات. اسم هذا الفأر باللغة الفرنسية يعني قط الدجاج، حيث يلقي عليه المزارعون اللوم في قتل دجاجهم، لكنه يتغذى على الحيوانات الصغيرة كالجرذان والأفاعي. تولد صغار فأر الخيل عمياء، وصغار الحيوان السري تولد عمياء أيضا، لكن فأر الخيل